الفرع الثاني ويديره أخي في المدرسة أحمد شعيب المدانبي ليتفضل ويدير الحفل. أيها الرفقاء في المدرسة، لقد استمعتم حتى الآن إلى خطب المساهمين من الفرع الثالث بشوق ورغبة وسكون وطمأنينة. أما الآن يتقدم أمامنا مساهم الفرع الثاني، وهم طلبة الصف الخامس والرابع من العربي، فأرجو منكم أن تصغوا آذانكم إليهم بسكون وهدوء، فيؤدي فرائض الحكم في هذا الفرع 3 أساتذة بارعين، ففضيلة الشيخ محمد مياه الندوي المؤقر يضع الرقم على التعبير واللهجة، وفضيلة الشيخ محمد جنيد الجامفري المؤقر يضع الرقم على الإتقان والهمة والجرأة، وفضيلة الشيخ رفيق المجادري المؤقر يرقم على خطأ النطق، فألتمس منهم أن يتفضلوا مشكورين على مساندهم. أيها الأصدقاء المخلصون في المدرسة، إن الحاجة الكبرى اليوم هي وجود مجتمع مثالي نموذجي يرضاه الله سبحانه وتعالى، ويكون مرآة للتعاليم الإسلامية في العقائد والأخلاق. فأدعو الأخ عبيد الله البادلفوري ليحضر ويخطب حول الموضوع الدعوة إلى إصلاح المجتمع. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، وخصه بالتفضيل والتكريم، جعله أهلا لدينه وشريعته ومحلا لتكليفه وأمانته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إن الله قد شرفني أن أتحدث إلى هذه المجموعة الطيبة، إلى هذه المجموعة المختارة من العلماء والمشايخ والأساتذة والقادة الدينيين. موضوع حديثي معكم اليوم الدعوة إلى إصلاح المجتمع. أيها الإخوة، إن الحاجة الكبرى اليوم هي وجود مجتمع مثالي نموذجي يرضاه الله سبحانه وتعالى، ويكون في صالح الإنسانية، ويكون نموذجا بل مرآة للتعاليم الإسلامية في العقائد والأخلاق والمعاملات وشعب الحياة. لقد كان هذا المجتمع مفقودا، بل كان معدوما منذ قرون، بل منذ آلاف من السنين، وكانت التعاليم الإسلامية في الصحف السماوية، ولكنها لم توجد في مجتمع يتنفس فيه الإنسان ويشم فيه رائحة الإيمان، وتملأ جوارحه وتغمر قلوبه نفحات ربانية، نفحات روحانية، يشعر في ذلك بالسعادة الحقيقية، ويشعر بأنه انتقل من الجحيم إلى الجنة، ومن الشقاء إلى السعادة، ومن العذاب إلى النعيم. هذا المجتمع الذي أوجده محمد عربي صلى الله عليه وسلم، وكان مركزه الأول في المدينة المنورة، ثم امتد هذا المجتمع حتى تخطى الحدود وبلغ إلى أقصى الأرض. هذا المجتمع هو الذي جلب القلوب والنفوس إليه، وكان الإنسان إذا دخل في هذا المجتمع انجذب إلى هذا المجتمع بقلبه وقالبه، وما أحب أن يفارق هذا المجتمع، وأراد أن يعيش فيه ويموت فيه. أيها الإخوة،
أنتم تعرفون معرفة تامة قصة صلح الحديبية وفتح مكة. قد تيسر للكفار لقاء أقاربهم وقضاء بعض الوقت معهم، فرأوا أنهم نمط آخر من الإنسانية، لا يكنزون ولا يسبون ولا يغضبون غضبا مفرطا، ويؤثرون على أنفسهم وأبنائهم ولو كان بهم خصاصة، ويذكرون الله قياما وقعودا، ويحتسبون في كل عمل، لا يعملون عملا إلا بإيمان واحتساب، كأن بيوتهم قطعة من الجنة الفردوس، لا جدال فيه ولا سباب فيه ولا غيبة فيه ولا حسد فيه ولا مراء فيه. وكانوا يسلمون وأسلم العدد الكبير والجم الغفير، لأنهم رأوا الإسلام بأعينهم يسعى على قدميه ويتكلم بلسانه. أيها السادة، إننا في أشد حاجة إلى مثل هذا المجتمع الآن، وهذا المجتمع هو حاجة الإنسانية كلها. لقد ارتقت المدنية كما تعرفون أنها وصلت إلى آخر نقطة. استطاع الإنسان اليوم أن يسبح في الجو وأن يصل إلى القمر. أيها الإخوة، نحن الآن في حاجة إلى أن نحاول أن ننشئ مجتمعا نموذجيا مثاليا في بلد من العالم. وإني أقول لكم وأؤكد لكم، إذا وجد هذا المجتمع لجاء الجبارون، لجاء التواقون لرؤية هذا المجتمع من أقاصي الدنيا ليقضوا يوما واحدا في هذا المجتمع. إنهم سئموا الحياة الآلية، إنهم يملكون العالم بالقوة السياسية والحربية والمالية، ولكنهم قد سئموا هذه المدنية. إنهم في شوق إلى أن يجدوا مجتمعا سليما، مجتمعا صالحا، مجتمعا مثاليا، مجتمعا خلقيا. فإذا سمعوا في أي جهة من جهات العالم وفي أي مكان من أرض الله وجد هذا المجتمع لجابوا الآفاق وقاموا بالرحلات الطويلة الباهظة لرؤية هذا المجتمع. يجب علينا أن ننشئ هذا المجتمع. أيها السادة، أنتم الموجهون وأنتم القادة وأنتم المفكرون. يسعى كلنا في إيجاد هذا المجتمع الإسلامي في أي بقعة من بقاع العالم، لأن العالم الآن يملك كل شيء إلا هذه النقطة التي أريد أن ألفت أنظاركم إليها قبل أن أغادر هذه المنصة. أتركها أمانة عندكم، فأنتم موضع أمانة وثقة. إنكم من فوق المنابر ومن حلقات الدروس توجهون المستمعين إلى أن يعيشوا حياة إسلامية كاملة، وهذا الذي أشار إليه كتاب الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. هذه كلمتي التي حضرتني الآن في هذا الحفل، وفي الحقيقة أعتذر إليكم إذا كنت قد تخطيت بعض الحدود وما عرفت قدري وما عرفت نفسي ومن أخاطبهم. الله سبحانه وتعالى يعفو عني وأنتم تسامحونني كذلك، وأدعو الله أن يقض عيوننا برؤية هذه الحياة الإسلامية في هذه البلاد، ويعيد جميع البلاد الإسلامية إلى الإسلام الكامل الحنيف، ويردها ما ضاع من أيدي المسلمين. وفي الختام نسأل الله عز وجل أن يصلح أحوالنا وأن يعيدنا من طاعة الهوى والشيطان، إنه ولي التوفيق والهادي إلى سواء السبيل.
أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.